السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناة بشرى بي اف. اليوم إن شاء الله أنا نوجد معكم شهيوة شمالية معروفة باسم ديال كالينتي. ندوزو المقادير. أول حاجة غادي نحتاجو نص كيلو ديال الطحين ديال الحمص ويكون مغربل مزيان، 2.5 لتر ديال الماء، نص كاس ديال الزيت، معلقه صغيرة ونص ديال الملح، شوية ديال الخرقوم، نص معلقه صغيرة ديال الابزار، ومعلقة صغيرة ديال الكمون. اذا ندوزو للطريقة ديال الخدمة ديال هاد كالينتي. وبالنسبة للعبار ديال الماء على حسب الطاوه اللي غادي نحتاجو. يعني اول حاجة كنعملو، بسم الله، الماء كما قلت 2.5 لتر. بالنسبة لهذا عندي فيه 2 لتر، غادي نزيد لتر اخر. نضيفو المكونات اللي كاينه، الملح والكمون، نضيفو الزيت، وبالنسبة للطحين ديال الحمص غنبقاو نضيفو وحنا كنخلطو شوية بشوية باش ما يتكورناش الطحين. مكونات بسيطة وبالطريقه التقليدية ديالنا، يعني ما فيه لا الرايب لا حتى ديك الاضافات الجديدة اللي كيضيفونا. هذه طريقه تقليدية وقديمة بالنسبة للكالينتي. غنخلطو مزيان، ومن الاحسن حتى تطلع واحد الرغوه. صافي، هذه هي الطريقة. كنعملو الطاوه، كنديرو لها شوية ديال الزيت ديال الطاوه، الحجم ديال الطاوه اللي غنحتاج، ندير شوية ديال الزيت، ندهنوها مزيان بالزيت. ندهنوها مزيان من الجناب. كيف ما كتشوفوا كندهنوا الطاوه مزيان بالزيت. كنرجع نخلط الخليط ديالنا باش ما يتقطعش. نحاولوا حتى تعمل ديك الرغوه باش تعرفوا تخدم مزيان. في هاد الاثناء هادي كنكون عملت الفرن ديالنا يسخن مزيان، اعلى درجه عندي في الفران اذا كان الفران ديال الضوء كتعمل من 250 حتى 300 درجه، وكتشعلو من فوق ومن تحت. صافي دابا غادي نعملو في الفران. كيف ما قلت لكم بالنسبة للفران خصو يكون الفران سخون، الدرجة ديال الحرارة ديالو 250 حتى 300 درجه. هذا بالنسبة للفران ديال الضوء. كتعطي له واحد المدة ديال من ساعة الا ربع حتى ساعه. بالنسبة للقياس اللي عندي انا ديال هاد الطاوه كتعمل ساعة. باش كتردوا البال، ملي كتعمل ساعة الا ربع كتشوفوا الجناب ديالو بداو كيتحمروا. كيف ما كتشوفوا هذا هو كالينتي ديالنا من بعد ما طاب وتحمر. كنتمنى يعجبكم الطبق ديال اليوم، وضروري ضروري تجربوه حيت المذاق ديالو لذيذ بزاف. وباش يوصلكم الجديد ديال القناة ضغطوا على زر الاشتراك واللايك وفعلوا زر الجرس. والسلام عليكم، ونتلاقاو مرة اخرى في فيديو جديد ان شاء الله.